عرفتو ما يمكنش. شنو قلت لك، هو غيكون عامل live. عرفتو ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش، ما تيقوش. انا كنبكي انا. وشكون هاد الفيضان اللي بكيتو في هاد الفيضان؟ عمري ما بكيتو على تاليه ولا واليه. دابا كلشي يدخل. اقسم لكم بالله العلي العظيم اللي بكيتو في هاد الفيضان. اول حاجة ناري، شكرا وحق الله، شكرا بزاف اخويا الياس، merci beaucoup. ولا حمزة ولا هذا، شكرا لكم بزاف. Effectivement ديروا ال live. شوفوا، انا خارجه من ال local ياك، اويلي ما يمكنش شحال كنبكي. انا خارجه من ال local وكنشوف فيك كنقول يا ربي شي موعد. دابا صح خوينا داكشي اللي فيه الصراحه. انا جالسة نبكي. اوف. الحمد لله يا ربي. بصح هاد القصراوه ما عرفتش داروا فيا، قسما بالله. بقى تجاوبي صافي. والله الا انا راه ماشي على شي حاجه، راه ماشي. ويلي ويلي ويلي، مالي شحال تشوهت انا في المغرب بعدا. يعني الناس كلهم عرفوني اكبر بكايه على وجه الكره الارضيه. اصعب احساس في الدنيا هو النزوح. هذا لقينا. شوفوا الياس، والله الا الله يجازيه بالخير، الاخ ديالو تواصل معايا، الحمد لله وشكرا لله، الله يرحم لي الوالدين. عرفتوا انا خارجه من ال local وبدا يخوانا وتنقول ناري، تنقول يا ربي، لان tellement الناس كيعيطوا لنا، tellement الناس بزاف تيعيطوا لنا. ودابا هي شوفوا جوج وعيينا، يعني ماشي عيا عادي، عيا ديال le psychique. شنو هي العيا ديال ال psychique؟ نوال البكايه صافي، نوال البكايه، القايده، الكورونيلا اللي بغيتو. على قدر ما ان كاين نكتب النمرة، والله حتى غنكتب النمرة. الله يرحم لك الوالدين. مهور الحمد لله، المهورين تيتلاقاو. انا نقول لكم الله يسهل عليك، vraiment un grand montant qui va nous aider. ولكن شوفوا الله يرحم لك الوالدين، vraiment الله يرحم لك الوالدين. هذه المرتي عافاكم، اي حاجة، اي حاجة قدرتوا تجيبوها. شوفوا انا السيدة دابا مراة كبيرة مسكينه، tellement قلت لها غتمشي للدار، والله يرحم لها الوالدين. الله يرحم لها الوالدين. السيدة اللي غتدخلها دابا الدار ديالها، ومسكينه كتقطع السيدة حيت ما عندهاش الدار مأسسه. مشينا كنقلبوا في ال local، لقينا واحد الزربيه، لقينا les matelas، تصوري les matelas سالاو. والله الا شوفوا هاد الناس ما كاش عندهم. يا ربي يا ربي. انا كنت كنقلب على الديور ديال الكرا قبيلة، مسخوط واحد المسخوط حسب لي 3000 درهم، الله يمسخو. واحد عاوتاني حسب لي 300 درهم للنهار. وهادوك les jeunes المساكن اللي دخلت اليوم، وهادوك les jeunes اللي دخلت اليوم، عافاكم غير ما تبارطاجيونيش، انا كنبكي الله يعطيكم الستر. وليت كتخرجوني ما نكرهت ليكمش. يعني كون كان وحق الله العظيم. شوفوا انسالي ال live. السواكن عاد كنا فيها، ما قال لي حتى شي واحد السواكن تحمقوني السواكن. شوفوا اي واحد قدر يجيب اللي قدر عليه. يعني شوفوا انا غنعاود نقولها المرة المليون، دخلنا مع الناس وسط الماء وليس رياء. وعافاكم خليونا غير نديرو حمل. لا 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 لا، عافاك ما ديروا لا حمله لا حتى شي حاجة، خلي كل واحد الله سبحانه وتعالى، خليو كل واحد الله سبحانه وتعالى. الله ندعيو بالهداية لكل واحد، الله يهديهم والله يكون مع كل واحد، وما كنعرفوش الظروف ديال كل واحد. عافاكم هديه مغربية، التمس لاخيك عذرا، صافي ماشي مشكل، خلي الله يهديهم، الله يهدي الناس، الله يهديهم. C'est vrai que انا تعصبت عليهم واحد الوقيته لان كان خص التحسيس. اللي بغيت نقول لكم انه ما نقدرش نجاوب دابا، عافاك غير نسالي ال live، نسالي ال live حيت هو نفس اولا. عرفتي اش غادي ندير؟ انا غنعطيكم النمرة الاخرى، النمرة الاخرى اللي ما فيهاش ال live بلاتي. ناري اسمح لي، مصباح وتيعيط لي مسكين، ولكن راه التليفون ما هدرناش. وكنقول له ناري، وانا كنقول له ملي جيت دابا انا شفت في ال local كنقول يا ربي شي معجزه، يا ربي شي معجزه. كنقول يا ربي شي معجزه، يا ربي. نتمنى من الله سبحانه وتعالى ان الناس تحدو حدوه. وبصح شكرا لك بزاف بزاف بزاف، لان نتمنى من الناس، لان والله ما عندهم. شوفوا الناس جاية بالجوع، الناس جاية بالجوع. نتمنى ان يكون هذا التكافل زوين. والله دراوش ما كانش عنده وما خصوش، وكان مستور في دارو. جا هاد الفيضان، وفين جا في شعبان وجا في الليلة د رمضان، يعني بامكانهم يكونوا كيوجدوا سميت باباها الشباكيه والمالح وداكشي اللي كنوجدوا حنا فرحانين، ولكن امر الله نزل. فارجوكم الله يرحم لكم الوالدين، عافاكم عافاكم ما تخلطوا. خرجنا بالحولي ديالو، كان عنده السبوع. كان عنده سبوع، خرجناه بالحولي ديالو و le bébé خرجناه هزينو ال bébé. عرفتي دابا انا قلت لكم انا كنت كنسوق باش انا قطعت عليه. هاد الناس اللي عطاوني حيت الحمد كيعيطوا لي، ما فهمتوش كيتوحشوني دغيا، ما فهمتش هاد الناس هاد. يعطونا غير شهر، يعطوني غير شهر. الناس اللي غتكري تعطينا غير شهر ويكونوا بالاثاث ديالكم. مسكينه السيدة الله يجازيها بالخير، عطاتنا الدار ماشي يا ناري كيعيطوا ليا. اجيو تطوعوا à partir de 10 ديال. عيط الحمزة، عيط الحمزة ماروشي. انا كنبكي حيت فرحانة. الله يجازيك بالخير اخويا الياس المالكي، والله يكثر خيرك والله يرحم لك الوالدين، فرحتينا هاد الليلة. اجي واش كتسمع الصوت؟ فرحتينا هاد الليلة هادي، شكرا لك بزاف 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 والله. الا قالت لهم كاين في باريس جايبين، ما كرهتهمش. دابا اش كيوقع؟ انا راه ماشي ما كنجاوبش الناس النهار كامل والتليفون ما سكتش. تصوروا انا ووفاء مشينا، كانت عندنا واحد الاجتماع في الرباط، شتي مشيه والله ما حبسنا في التليفون. الياس ماكي il va faire un don pour l'association، الله يكثر خيره الله يرحم ليك الوالدين. اسمح لي اخويا الياس راه تنفر يديك، ولكن هادشي اللي عطا الله ما تديش عليا. ولكن بعض المرات ملي تيطلع لي stress ولا تنبكي كنبقى نتعوج بالفرنسي، انا عارفه، ولكن والله العظيم بجميع اللغات كنهضروا اللغات الانسانية. ولكن الله يرحم ليك الوالدين. لي انا خرجت من ال local تنقول يا ربي شي معجزه، يا ربي قربي تسالى لي هادشي، يا ربي يا ربي. شكرا لك بزاف بزاف بزاف، ولاي واحد تيدير الخير، واي واحد تيبغي البلاد، واي واحد قلبه محروق على الناس، فهمتوا؟ الناس دايرة جهدها، يعني خصوصا الاخلاء ديال الناس مع قصوحيه الراس ديال البشر. شكرا لك بزاف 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 الياس، شكرا بزاف. وانا ما كرهتكش كون كنتي تطلع ليا دابا في ال live، ولكن مع الاسف ما عرفتش انا هذا ديالك شنو هو. واش دخلوا صافي، يطلعوا الناس ويفرشوا ليهم وحنا نخلطوا عليهم. دابا بنيس بن جلون، فينا هي بنيس بن جلون؟ انا نعيط لهم دابا والله الا خصكم واش يمكن يكون شي مدن. عافاك ما تسولونيش على هادشي، الله يعطيكم الستر. دابا حنايا المرحلة الثانية اللي حنا فيها نطلبوا من الله اللطيف، نطلبوا اشنو ابي ما جبتوش ليهم ابي، استغفر الله انا جالسة كنهضر. شوفوا حنايا هادي زينب وهادي فاطمة الزهراء وهادي انا و l'équipe الاخرى. برافو الياس الله يرحمك. اجي شفتوا هادوك الفراشات هادوك راه تما خصنا الادوية، الدواء ديال ال tension، ديال القلب، ديال السكر، الانسولين. الناس كتعيطنا باغا الانسولين، الدواء ديال l'épilepsie، ايوا الدواء ديال les. سمعوا لي راني. Alors شنو اخر اخوتي؟ الحوايج ديال الوليدات الصغار، ناري، الحوايج ديال الوليدات الصغار قربوا يتسالاو ليا. Les حوايج ديال الرجال مساكن، مسكين الرجال ما خديتو ليهم حتى survêt فهمت؟ انا كيعيطوا لي دابا، اش كيعيطوا لي؟ شوف اش كيتسمع الصوت، شوف اش كيتسمع. بعد هاد الشركة اللي عطاتني الطوموبيلات، جاوبي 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 جاوبي، كلشي كيتسمع. هادو بعدا نولوا واحد الجمعيه، قال لك لا، راه عطيتو للسي والد، عطيتو النمرة ديالي ونتمنى انهم يتواصلوا معايا. اي واحد، شوفوا، اللي ساهم بالقليل ولا بالكثير، الله يرحم لي الوالدين. ولكن بغيت نقول لك اخويا الياس انك عتقتيني في هاد الساعة هادي بالرجوله. الا ما عتقتيني، الماء، بوطه، شتي البوطه، الناس ما عندهاش علاش طيب. هذا سميتو الماعن، مقيلات، اي حاجه. وحق الله العلي العظيم، الله يرحم لكم الوالدين. شكون هو بنيس؟ نوال تواصلي مع بنيس بن جلون، ما عرفتوش، ولكن صيفطوا لي النمرة ديالو، ولا الا قدرتوا تعطيوه نمرتي، الله يرحم لكم الوالدين. عافاكم اللوكال، احنا على ابواب شهر رمضان، نحن على ابواب شهر رمضان الكريم. الله يرحم لكم الوالدين والله يثبت الاجر والله يكثر خيركم. السلام عليكم. ونتمنى شي ناري شي 5000 ولا 6000 بطانيه وشي 5000 جاكيطه وشي 5000 peignoir. ناري كنحلم بهادشي، وليت كنحلم انا، وليت هترت. هضري شوية على القصر الكبير، القصر الكبير اللي كيجيريوه دابا هما les autorités وهو الجيش، هو الدرك الملكي. انا ما نهضرش دابا. اللي خصنا نديرو الحمد لله هو الاجلاء ديال الناس. كاين ناس كتواصل معنا وحنا كنوصلوا صوتهم والحمد لله. راه اليوم جوج دواوير ومراة حامل، واحد السيد مريض ومراة مهرسه، خرجناهم تبارك الله وصلى على النبي. الله يجازيهم بالخير القوات المسلحة الملكية والدرك الملكي والوقاية المدنيه، دايرين خدمة نقيه، وايضا السلطات ديال المناطق اللي كنتعاملوا معاهم، الله يكثر خيرهم. ولكن دابا المشكل اللي عندي انا هو هاد الناس اللي جاو لطنجه والناس اللي كاينه في العرايش والناس اللي surtout دابا اللي كاينين، اللي هزينا الحمد لله، ما خليتش ديك 24 شاب، الحمد لله وشكر لله. كنت اويلي استغفر الله. عرفتوا ملي قلت لهم يلا وشوفوا شوفوا، خاصك تتعامل مع بنادم بحال الانسان، تعطيه قيمته كبنادم، ماشي حيت ما خدامش ولا هو ما لابسش مزيان، عطية قيمه، عطية قيمه. عرفتوا؟ ما تحقرش الواحد، ما تحقروش كيف ما كان. مساكن ارملة دابا شوفوا غندخلوا ارملة وال bébé ديالها، la bébé مسكينه السيدة عندها الانسولين. شوفوا لي عافاكم البنات اللي عندها الانسولين، شي وحده عندها الانسولين توصلي معنا، هاد توصلي لي سميت كنرجع، تواصلي معنا عافاك في هذا ال numéro. جيبوا لنا قلنا خمسة، شي معجزه اخرى. ربي هو اللي هو هاد الليلة هادي، ربي باين هاد الليلة المعجزات. يا ربي 5000 بطانيه، يا ربي 5000 peignoir، يا ربي 5000. اش زيدوا دعيو معايا، 5000 peignoir، شنو اخر؟ بيجامات. بيجامات، تقاشر، بونيات، les couches، الزيت، 5000 لا بزاف 5000. المهم اللي عنده الله يرحم ليه الوالدين، اللي قادر يعطيها بيدونات الزيت، السكر، القهوه، فروماج، اتاي، الحمص، العدس، اللوبيا، الشعريه، الرز، هادشي كامل. شنو اخر؟ شامبوانات، الصابون. انا كنقول لكم هادشي كامل، شامبوانات، الصابون، زيدوا زيدوا، مواد تنظيف، الجفايف. هضروا البنات هضروا. الزيتون الزيتون. الماكله. Confiture و fromage، سيريلاك ديال الوليدات، حليب حليب. حويجات les bébés، وحويجات ديال العام عامين. عافاكم انا تنقول لكم هذا الشيء، الله يجازيكم بخير. الملابس الداخلية والملابس للرجال، لان دابا حطينا العيالات وبقاو فيا الرجال، ما عطيناهمش les survêts، شي 5000 survêt، الله يرحم لكم الوالدين. يا ربي شي معجزه غدا يا رب. الماء ياك ما عطيناهمش الماء، نرجعوا. لا ولكن هو ما وقطعش عليهم الماء. هادو غادي ان شاء الله الدقيق. زيدوا زيدوا البنات زيدوا، فكروا لي نعطيهم. جاوبي جاوبي ديالك هادي. لا هادشي في خزائن الله التي لا تنفد. ترى اللي يطلب يطلب الله سبحانه وتعالى، وربي تيصيفط الناس اللي قلوبها نقيه. شفتوا راه الخير. كيختار الله سبحانه وتعالى ليه مواليه. انك لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء. راه نقدر انا نكون ما عادي، ما اناش فيا قوة الصلاة وقوه الصيام، ولا انا عندي اللحية وكنقول قال الله قال الرسول، ولكن يا ويلي استغفر الله، يا ويلي استغفر الله. زعما شي ملاعبين الكره والو والو، شي ملاعبين الكره شي وحده عيطت عند الانسولين. عند فين هي فين هي؟ مدام، الو الو الو، السلام عليكم. انا لاباس على خير. عندك الانسولين؟ لا، فين كاينه انتيا؟ بني مكادة. تقدري تدوزي هنا غدا ولا نجيو عليه حنايا؟ شوفي ايا نخليك مع فاطمة الزهراء، هي غادي تنعت لك. صافي، الله يرحم لك الوالدين. صافي راه قريبه، جينا في طريق الرباط قدام clinique بن سينا. صافي راه ساهله الطريق، راه ساهله vraiment الطريق. غير عيطي لنا وانت هي فاطمة الزهراء غتاخذ نمرتك وتصيفط لك حتى ال localisation. حنا ابتداء من 10 الصباح. صافي لاله ديالي، بالرجوله ياك؟ ان شاء الله ان شاء الله. اللهم يسر. يلا يلا، هاي ها الثانية ها الثانية ترى الله. شوف رايك، عرفت؟ الحمد لله وشكر لله. عرفتوا انا خرجت اليوم عندكم تبينوني انا كنبكي، الله يرحم بها الوالدين، حرام عليكم. الو. انا كنعرفكم كتقطعوا لي les lives ديالي، ولكن ماشي مشكل، كله يهون كله يهون. عادي راه الدنيا هانيه. ولكن الله يرحم لك الوالدين خويا الياس، انت هو والاخ ديالك حمزة، والله يرحم. واحد السيدة وكذلك صيفطت لنا الخبز من الدار البيضاء، خبز ديال موالين السكر. غتسمح لي هاد السيدة هادي، ولكن عطينا الخبز. عرفتوا لمن عطيناه؟ عطيناه للاسر دابا اللي جاتنا مساكن ما واكلينش، وديك الشباب مساكن. مازال الخبز بصح نسخنو. سيروا سيروا ديروا شي تقضيه غدا، سيروا ديروا شي تقضيه غدا وضربوا شي دويره في شي magasin ديال الحويجات. سيروا شريو واحد شي حويجات واجيو وعطيوهم للناس، اجيو تطوعوا معانا، وتقدروا تجيبوا حتى الحوايج المستعملة ماشي مشكل. وراه حنا شجعناكم اللاعبين ديال كرة القدم، والله الا شجعناكم، زعما راه حلقنا مح زعما والو. حتى واحد حتى بطانيه، غير بطانيه بطانيه وحده. نهضر على السد، شحال نقول لك مثلا في السد؟ انا واقفة على السد الشريف ديالي، ما نقدر نقول لك حتى شي حاجة. المعلومات اللي عندك هي اللي عندي، هي اللي كنشوف في الصفحات، وانا ليس مخول لي ان نقول شي معلومة واخا نكون كنملكها ولا كنعرفها. خاص يا اما سلطة تخرج يا اما موقع رسمي اللي يقدر يقولها. الله يرحم لك الوالدين. دابا حنا الدور ديالنا هو اننا نطلبوا الله سبحانه وتعالى ونديروا في اللطيف باش هاد الناس هادو يرجعوا لديورهم. الله يفرج عليكم. واش تجيبوا انتينا ولا نمشيو موراهم؟ Je sais que je suis arabe. ما يمكن نشوفوا انا المغرب حلو بما ولا حتى ديك بنادم اللي تيكريتيكي فيك وتيبقى صافي وتيبقى هذا شو سبحان الله. صافي. كم من نقمة في طيها نعمة. شحال سبحان الله بنادم كيبغي من الله فين ينزلك، ولكن الله سبحانه وتعالى تيرفعك واحد الرفعة. شكرا لك. عرفتوا هاد اليومين بلا شك شفتوا شنو شفتوا؟ ما تعيطوش ليا دابا، ما تعيطوش ليا. صافي قيدتو ياك الشباب؟ راني سجلت وحده الانسولين وحده. تواصلنا مع الياس الحمد لله وجاب ربي تيسير. ما والو على الملاعبيه الكره، الله يجازيكم بخير، والله تا شجعتكم ومن القلب، من القلب الخالص. شوف اخوتي في l'équipe nationale كنت كنقول ديما هذا، ولكن المهم ما تيسر الله يسر لكم. الحمد لله تواصل معايا، الله يجازيه بالخير والله يرحم لي الوالدين. انا فرحانة اليوم لان خرجنا الناس من من جوج دواوير. عرفتوا شنو هي الفرحة اليوم؟ وخرجنا ديك المراة حامله اللي كتوجع اللي حطينا، وخرجنا ديك الراجل مسكين اللي مريض بالسرطان، وحتى واحد المراة مهرسه طاحت عليها واحد الحاجة وهرست لها هذا. ايوا هادشي اللي كاين. شكرا لكم بزاف، الله يرحم لكم الوالدين، الله يفرحك يا خويا الياس هاد الليله. حبيت وختام هذا اليوم مسك. تعبنا اليوم لان مشينا للرباط ورجعنا، وكان واحد النهار شاق جدا، ولكن الناس كتستغيث من بعد الله سبحانه وتعالى بيا، فارجوكم ما بغيتش نحل شي نهار ال local ولقى خاوي، لان اليوم كنت غنتسطى وانا خارجه، والدليل انه ملي هضرت معايا بديت كنبكي بحال شي بنيته صغيره. اختكم راه عندها 38 عام، واخا كتبان زعما راه مازال راه شي ما نعاود لكمش. في العقل jeunesse في العقل. En tout cas mes amis، الله يعطيكم الخير. وحنا ولينا كنعسو ساعتين 3 ساعات، ما عرفتش اين تشبيه غنعطي لهادي، ولكن والله العظيم انا بعدا فرحانة انه دوزنا واحد بعدا au moins القصر الكبير ما بقاش فيه. ونزيد واحد الحاجه، بلاتي بلاتي بلاتي، ضروري الشمع، ضروري الشمع، urgence signal الشمع. وهادوك ما عرفتش واش كاينين اللي تيفتحوا اللي تيشعلوا بالطاقة الشمسيه، ما عرفتش كيسميوهم. ناري خفت ما المهم دبر راسكم تضحكوا ولا ما تضحكوش. هادوك اللي تيشعلوا، شنو هما اللامبات اللي تيشعلوا اللي تيحطوا في الارض؟ ما عرفت واش كاين عندنا ولا لا في المغرب. نكملوا القرايه. اختي قالوا لنا نكملوا القراية في طنجه، واش نمشي لغابتي باش نبقى نبات؟ ما فهمتش، انا ما قريتش هاد ال communiqué. انا سمعت شي حاجة اليوم، ولكن بروجيكتورات، برافو عليك. ما عرفتش واش كيخدموا بالطاقة الشمسية ولا لا. عافاكم راه ما بقاش في le partage. واش تواصلتي مع الجمعية جاية غدا؟ بغيت عافاك جاوبيني، راهم جايين جايبين بزاف. ما تواصلوش معايا، انا خليت النمرة ديالي الوليد، ما عنديش نمرتهم. فوانيس؟ لا ماشي فوانيس، ماشي فوانيس. شوفوا على وجه هاد الاطفال الرضع، على وجه الاطفال الصغار، وعلى وجه هاد الوليدات اللي حنا مدخلين دابا، وعلى وجه بلادنا الحبيبة المغرب، الا ما تحركوا. لا ما فيها معاصف. فين دابا؟ اي كيخدموا بالضوء، كيخدموا بالضوء، فهمتوني؟ الله يرحم بها الوالدين والله يثبت الاجر للجميع. شكرا لكم بزاف بزاف. هاد le live غنخليه enregistré، عرفتوا علاش؟ parce que غيدخل تا هو في التاريخ. نتمنى انه يعني الناس المشهورة تحدو حدو الياس المالكي ويتبر غير يشريو ويجيبوا لنا، شريو وصيفطوا لنا، ماشي مشكل. الدنيا هانيه والسما صافيه، حنا بالعكس nous arrange انك تشري وتصيفط. شكرا لك خويا الياس، شكرا لك خويا حمزه، الله يرحم لكم الوالدين. فخورة بكم، فخورة بكم اخوتي انكم اختاريتوا هذا الطريق ديال مساعدة الناس. والمهم شفت واحد ال commentaire اقسم طيرني هاد ال commentaire، كتباني بالجلبال بيل ودايره كتبه بالعربي. كنشكرك على هاد ال commentaire، حبيت هاد ال commentaire. En tout cas انت اللي قلبك زوين وعينيك زوينين، وكلنا مغاربة قلوبنا زوينه. نقدروا نختلفوا، نقدروا يكون ما عندناش نفس التوجه، يقدر، ولكن ملي كيطيح شي واحد فينا، ملي كيطيح شي واحد فينا الا ورب الله سبحانه وتعالى تيقذف قلب كل مغربي ومغربيه التضامن والحنان. المهم انا خليت الدراري مساكن محنسرين وهاد البرد اللي كاين. شكرا. جاوبي عفراء، شنو عفراء؟ عطيني عفراء حيت انا كنصوب lampe solaire. بكايه وحق الله. والله حتى سمعت انا الياس مالكي. Live, on m'a tagué de واخا صافي طاكيو وعباد الله. خوت عافاكم على قلبي المنتخب الوطني، على قلبي. شوفوا المغاربة كلهم شجعوكم، كانوا تيرانات تيعمروا. نوضوا تحركوا اخوتي. دابا هاد ديال الوقيته باش تحرك. انا ما نقولش السميات لان ما حافظاش السميات كاملين باش ما يتقلق مني حتى شي واحد، mais je connais sûrement un joueur انا كنعرفو اللي déjà ساهم معنا في واحد الحالة ديال الاشراق، الله يجزيه بالخير. ولكن خصكم تحركوا، ما يمكنش. شحال نقدر نقول لكم 70% ولا 80%. جاوبي عفراء، انا ليا عفراء، انا ما طلعليش ال live. شنو كتبتي ليا عفراء؟ عاودي كتبي لي عافاك، خفت لا ندير شي مصيبة وانا كنصور. صافي. صافي نشوف. L'équipe du Maroc، الناس المغنيين، الجماهير ديالكم، الجماهير تتمشي لكم في الصيف، الجماهير تتمشي لكم في الصيف. نوضوا تحركوا، ماشي عيب، نوض تحرك، نوض. تيدخلوا عندكم الدراوش، تيجيو تيشجعوكم الدراوش. Quand je dis الدراوش ماهيش بالمقياس بالمال ولا، mais هذاك التدرويش ديال ان قلبو زوين، باغي يدير الخير، كيحمق على البلاد. اجي ندور من هنا. انا متاكده، شوفوا انا متاكدة الا شفتوا les vidéos. اسمح لي اسمح لي اسمح لي. شتي انا دابا خصني نعصى، انا دابا خصني نعصى. اللهم تسمح لي ولا نهار ولي شكون؟ كريم عييت. انا فرحت بزاف. فين خصنا نمشيو؟ ما عطاكش localisation زينب؟ زينب. فين كاينه الدار؟ فين كاينه الدار؟ يلا يلا بغيت خصكم تحركوا، ولكن قسما بالله المغنيين خصهم يتحركوا. طاقيو لي المغنيين والممثلين ونوضوا تقعدوا ويجيبوا les couvertures ويجيبوا داكشي ونفرقوا على الدراوش اللي كاينين هنايا. عطينا ماشي غير الفولارات اللي عندك، حتى les sous-vêtements. ما نعطيكمش ال détails ديال ال sous-vêtements، عارفينهم ياك العيالات وداكشي. عارفين اخوتي ولا ما نعطيكم ياك؟ فين؟ قول لي صيفط لك ال localisation. السيدة كتصيفط لي ال localisation. مدام تقدري تصيفطها لي في التليفون الاخر، هي مولات ال live، مولات الدار، قلت لك مولات ال live. خفت انا واش عبد الله كاين اللور؟ انا خفتو غير. لا واش عندك يكون دان الناس الملابس الداخلية، ما نعطيكم الديتايات. ايوا دابا حنايا كنقولوا شي حاجة وان شاء الله dans un deuxième temps بغينا حتى ارباب الاسواق اللي كاينه هنايا، شوية مطيشه شوية بصله. علاش ما فيها باس الناس اللي كتبيع مساكن، الناس مشات لها الماشية ديالها ما فيها باش تجي وجا ولا جوج، او ديروا شي قفة معتبره، جيبوا لنا القفاف ناضيين، عطيونا نخرجوا القفاف فيهم الدجاج وفيهم اللحم. مالكم اصاحبي؟ خرجوا لنا القفاف فيهم، خلصوا شي جزار وقولوا فين اليمن. عييت الا عييت، بغيت شي واحد يكون لي. الحبيبة لا دابا انا اللي بغيت ندير sérieusement، بغيت هاد ال local اللي عندنا هنايا يولي واحد المركز اللي نعاونوا به الحالات كاملين. عرفتي شنو هي 140؟ ملي قالوا لي 140 الف نسمه، وكيقول لك 70 ولا 80% ديال القصر كبير خوا، ما يمكنش، راه ما يمكنش. صافي طلع من هاد العقبة. انا كنحيي موالين هاد الطوموبيلات، كنحييهم كنحييهم. انا عطوني واحد واقف من الدور. مساكن يكونوا ماتوا بالبرد. والله باقي تما، خفت انا غير نتكربع معاه وهو مكور مسكين. يا ربي ما يكونش كيشوف ال live. يكون ناعس. حبيبي خاص ترد. الو السلام عليكم. ايوا يا ربي، شنو غدا؟ غدا الجمعة، غدا الجمعه، باش نقول لكم غدا الجمعة ديروا خير. بغيت غير الجمعة يجي غدا ليلة الجمعه. فين اختي؟ فين؟ راه هو سليم. فين الحبيب؟ فين؟ شنو بغيتي تمرن شي حاجة؟ مرحبا، مواد غذائية. مرجان، مرجان تحركوا معنا والو. تقدر تجيبي من طنجة. جيبي تبارك الله وصل على شكرا لحبتكم والله. قلنا شوفوا غدا خص يكون يوم 5000، 5000 من كل حاجة. صافي اختي، المهم جيب. شوفوا الدراري مساكن. الحوايج، المواد الغذائية، الزيت، السكر، اللي بغيتي، حوايج العوايج صغار، الناس كبار، اللي بغيتي. اسمحوا لي يجيكم الناس. صافي لا شكرا. الله تبقاو معايا نطلع معاكم الناس. ملي كيطفيو هادشي تلفت على الناس. هاكي هاكي لا بقاو معايا. اويلي شنو هادشي؟ بقاو معايا، كنا كنديرو ال live في القصر كبير دابا حنا. هاكي هاكي يلا يلا خوتي، الجنة ما سهلاش، دير فرع الله. وانا نكون غير ربة بيت، ما فهمتش ما فهمتش اللي كيقول لي دماغ. عبد الله عبد الله، ويلي ويلي ناس والله. عبد الله عرفتي بنتي في المباشر ما يمكنش. قرانا شي آية القرآن. قرا الناس راه كتبغي الصوت ديالك في القرآن. مسكين. اي مرحبا بني. يلا فين هما الناس؟ بصح الله الله الله. يلا شافوا الدار، شافوا الدار. هما جالسين كيتسناو. يلا يلا طلع طلع. اين ايطا ما تقولوش لي الثالث. لا مسكين بردو. شتو هذا هو التطوع ديال بصح. خلينا التطوع اللي كيجي كيقول لك ياك كيكونوا نعسو كنظن. وغير ما تنساش وصافي. لا لا الله يعطيك الصحة. الا كنتي غديرهم داكشي ديرهم شي فطور مقاد ولا خرجوهم يفطروا تماك. دابا شنو نديرو معاهم هذوك الدراري مساكن؟ دابا راه 3 على المساء يوم نمشيو. لا لا خويا ما نقدروش، عيينا. كاين علاش؟ وغدا عندنا 10 الصباح عاوتاني. ونقول لكم واحد الخبيرة، الياس المالكي عطا داكشي تبارك الله لهنا. اللهم لك الحمد. الحمد لله. ترى والله تعرفتي درتي فينا ولا؟ شكرا اخويا الياس. يلا نمشيو. بغيت انا شنو بغيت؟ سديني انت تماكي ديال النار. هو يطلع لك تما بيني وبينكم، انتم راه سمعتوا كلشي. شوفوا شوفوا دابا حنايا ها انتم شنو مدخلين. واش كاينه شي طوموبيل كدور على المتطوعين في طنجه؟ لا الحبيبة ما كايناش. حنا براسنا راه الحمد لله اللي جاونا هاد الطوموبيلات الله يجازيهم بخير. هاد جاك علاش تابعني اخويا؟ دابا انت علاش تابعني؟ علاش تابعني اخويا اسماعيل؟ خرج من ليها وسير دوز من ليها. ياك انا اللي خصني نهبط يمكن ياك؟ لا انا بغيت نوري الناس شنو جبنا لهم وهو تابعني. بغيت نوري للناس شنو جبنا. تهبط ولا؟ كنقول لك بغيت نوري للناس، انت كتقول لي تهبط. واش تصمكتي يا حمزه؟ Alors هادو بطاطن ياك؟ سير سير وريني هذا الخبز لواحد السيد عطا. شوف هادو حويجات. راسك ديالهم فين؟ ها هما الحوايج، شفتوا لي les couches. يلا يلا نطلعوا. فين هما الناس؟ الناس راهم طلعوا. احمد، ويلي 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 ويلي، غادي نطيح. عطانا 20 مليون، الحمد لله. انا طلبت على ربي واحد الطلب. زينب تما. طلبت على ربي واحد الطلب هاد الليله. شحال هذا؟ 2:30، 2:31، 5. شي 40 مليون. 40، 40 قليله، حنا راه مبقيناش. 5000 بطانيه، عقلتوا الدراري ياك؟ 5000 بطانيه و5000 peignoir، 5000 survêt. انا تسطيت صافي، سطاوني الناس ديال القصر الكبير. دازت من حدا الحمام ديالهم ديك سيدي ميمون وما عرفت داكشي، صافي. هاجي ولبس لبس العسكر. ها ايوا يا ربي، شي لاعب من المنتخب، والو زعما شي لاعب من المنتخب، زعما راه هو تيخدم. غدا الخميس 5000 ياك؟ وغدا الخميس والله الا فكره. يا ربي، فين هما الناس؟ غادي نطلع deux étages ما تقطعش ديال ال live. شوفوا على من دابا السيدة علماتني، راه ما كاين حتى شي حاجة في الدار، يعني حنا هادي غير pour dépanner، فهمتوني ياك؟ حنا غير نديبانيو ليها. غدا مع 10 بغيتي تطور. يجازيها بالخير. شعل شعل الضوء باش تواصل معايا. تواصل معايا، الحمد لله شكرا. تواصل معايا الاخ ديالي، الحمد لله شكرا. والله الا ما تصورني وانا هكا طالعه الصباح ونقول لهم انا رجل الناس وكنقول لهم الشباب، في الاخر نبان على حقيقتي. اجي لهنا. الشوفاجات ما تنساوش les chauffages. اجي خويا اجي. هادو هما الكواليس ديال لباس العسكر. صافي ساليتو الدراري؟ باقي صافي كل باقي ساهل، باقي سنة شحال. سهل هذا. دخلوا. السلام عليكم. غير سمحوا لنا اليوم. لا دنيا، انتم اللي سمحونا. غنقضيو اليوم حتى غدا ان شاء الله ياك، ونقادو هادشي كامل ياك. خليك ما كتهضرش. ما تهضرش مسكينه. ميمتي جاك فرحانة. حبيبه حبيبه حبيبه. هادي جوج وليدات ما كيهضروش، صايله وصايله صايله. علاش ما كيهضروش؟ امر ربي، امر ربي. هادي هي حويجات عجبناهم، ولكن دابا الدراري يلا نقادو. لا تجيبوا لهم الزربيه. لا الزربيه هي جات. غنفرشوا على. شوف انا كنفضل كلكم هنايا ياك، على البرد. على البرد. ثلاثة هذيك السيدة هي وولادها. شحال عندي ديال الدراري؟ الله. السلام عليكم. نقضيو اليوم ياك؟ نقضيو بثلاث رجليكم. حاشا لله. عتقتينا ربي عتقك في الدنيا والاخرة. حاشا لله. سمحي لنا الحبيبة. لا بالعكس، انا هذه ازمة مغديه ان شاء الله. ازمة الحبيبة. الحمد لله. عتقتينا الحبيبة، الله يرحم الوالدين. اختي انت شحال ديال الوليدات؟ انا عندي ثلاثة بنيت، عندي هي فاطمة هاد الناس. غدا ان شاء الله غتجي. خليتيها عند الناس؟ جات عند واحد الناس حوزوها، قالت لي ماما غدا نجي عندك. الحمد لله شكرا. الله يرحم. واخا نجيبها اختي الدنيا. وين جيبيها صافي صاحبتي؟ لا باش جيبيها. نحوز الاسرة ديالي ما خصنيش نخليها. لا لا لا، ان شاء الله ان شاء الله. الشريفة ديال لاله حبيبه، سمحوا لنا نقضيو اليوم ياك، اليوم نقضيو وغدا يتقاد هادشي ان شاء الله. صافي ما نمشيو. صاحبي ها صاحبي لاباس، شو سميتك؟ ها راشد فينا؟ مات الله يرحمه. الله باش مات؟ مات بكسيدة. الله عاد مات. مات اللي كنت انا حامله بنتي. حبيبه انتي ساكنة تماك في قصر كبير وساكنه بوحدك مع والديك ولا شنو؟ لا كنا كنت عندي بنت. شكون اللي كيخدم عليك؟ انا كنت دابا امي الله يرحمها زي دابا ماتت دابا شي شوية، وكانت ما كانتش ليا ولادي، وكنت كنخدم على القهوة. الله. على القهوة وتبغي تخدمي هنا؟ نخدم ان شاء الله نشوف شنو ندير. ان شاء الله. حنا عندنا الكفاله ديال الارامل واليتامى، صافي ونهضروا على هادشي من بعد. والدار دابا ما عرفت كيفاش دايرة الدار عندك؟ اللي كنت ساكنة فيها. خلينا خلينا انتم عاد خرجتوا اليوم. ماشي مع العصر. حبيبه كبيده دخلت الاول، شنو سميتها؟ حفصة. حفصة صاحبي ياك صاحبي. شوفي عافاك لاله، غير سمحي لنا اليوم غادي نصبروا غير باش ما تبقاوش في لاكار وداكشي، ولكن تنوعدك غدا غتكون عندك الدار مخيمه. لك يا مولانا تجيك شي دار انت ارملة، شكون قال؟ شكون قال؟ لك يا مولانا. مهمتي عمتي فرحانة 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 بزاف، فرحانة بالتراب برجليكم اللي كرمتونا وجبتونا لهاد البليصه مأمنه. سموح انتم اللي سمحونا، والله الا نطلبوا منكم السماحة، انتم اللي خليتوا علينا. غادي نقضيو دابا بهادشي وغدا باش ما عطى الله اختي، باش ما عطى الله الحبيبة. المهم نتكمدوا الناس ستروا هذاك الشيء ما كاين. غدا ان شاء الله نقادو الله هادشي. يرحم الوالدين اختي، الله يرزقك الصحة والسلامة. سمحونا انتم انتم معنا لا لا حاشا، لا لا الصحة والسلامة. سلامه سلامه الحبيب، لا يعاونكم سلامه. لا ما نعاونوكمش فجر، لا ماشي مشكل، عارفه كنعاونوك نديرو كلشي. لا مولفين حنا. الله يرحم الوالدين، تعذبتوا معنا ما فيه الكفاية، تعذبتوا معنا وخايتي الله يرحم الوالدين. لا خطايكم المرضية، الله يرحم والديكم. شوفي اجي كاينه البوطه تماك. خص ديك البوطه البوطاغاز، خص البوطاغاز. شوفي هذا راه زوين، هذه واحد المخبزه. كنقابلوا على كلشي، ما نخدمش عليك لي عرفتي والله لا ما عنديش. اللهم لك الحمد، كنقابلوا على كلشي. الله يرحم الوالدين والله يجازيك انت بالخير، والله يشوف لك هذا الخير. امين امين، الله يحفظكم الله يبارك. جبنا لا لا جبناه، فين هما طالعين؟ فين هما حليب ولا كلشي؟ جبنا كلشي الحوايج دابا. لا لا ما تهبطوش، لا لا ما تهبطوش. اجلينا يبسوا بالبروده. قلنا لكم شي الله يرحمكم، الله يستركم، الله يوديك، الله يشافيك يا ربي وتعافيك، والهلا يخطيه علينا يا ربي، الله يجعله يكون تاج ديال راسنا يا ربي، وتشافيه وتعافيه يا ربي. داك حبيبنا وخوانا فيه كل شيء. الله يرحم الوالدين. وليدي بنيته بنيته سميتك صاحبتي رازان. اي هاي رازان القصراويه. اي سماتها اختها يا اختي، راه طايشه مع واحد البنت مسكينه جات معاها عربه لطنجه، كتغوت وكتبكي كتقول لي جيبي لي اختي الصغيرة، راه قد ولكن نتوما علاش ما خرجتوش على فارت؟ يا اختي شحال نقول لك، ماشي ما خرجناش، جانا الخوف وما سخيناش، ما سخيناش. الحباب الحباب مش شفنا راسنا تزير، ولكن المعمر المعمر الدنيا عمارت بالماء، وان شاء الله ترجعوا ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. علينا سيدي ربي، هي خيرات دابا يجيب الله الفرج، دابا ان شاء الله. اجي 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 هنا باش نقادو هنا. لا لا هادو ديال لا عطيها les couches بعدا. ها انت خذي هذا، راه عندكم جوج ديال les bébés، هذه انت والاخرى. صافي عطي هذه الاخرى هذه. شوفي غير نصبروا غدا ديك الساعة نقادوا الامور كلها. الله يعطيكم الصحة. هادو ديك الساعة شنو خلي لهم هما يقادوا الامور ديالهم. تقسم داكشي، تقسم داكشي بيناتهم. حاجة فين هو ديال الحوايج؟ ها واش شي ديال الدراري؟ باقي الطوموبيل داخل عامرة. ايوا راه بقينا غير واحد. شحال عندها بنيتي؟ حيت انا غير ديال 6 mois. هادو الزراري الصباح نفرشوهم. لا فرشه دابا. ما تفرشي دابا، فرشي دابا على البرد. من الافضل هنايا نتوما تعرفوا، نعاونوكم نعاونوكم. ماشي مشكل. الله يرحم الوالدين، والله الا حنا نديرو كلشي. لا. يلا. هاكا فاطمة اختي. سيري صافي. وما عندي حتى واحد شي عيسى. كاينه في طنجه الباليه، دخلناها دابا مع هاد الناس من قصر كبير. ايوا خلينا، فين هما الحوايج؟ الحوايج انا هم دي انا هم. اجي اجي صاحبي، او اجي وفين؟ فرحان فرحان ثلاث القراية ياك العفيريت ياك. انا خاطر peignoir، بنتي peignoir وفاطمة. بغيتي نشوف شنو، علاش نتوما ما جبتوش الحساب ديال ال peignoir؟ جبت ديال شنو؟ جابوا لي ديال هادو اللي كانوا في الطوموبيل. انا جدي نحسبو حيت خلينا الخير تمك. لا ما جابولناش. وراه شوف شحال من مرة. لا هما الاخرين عندي. ها هما عندكم. لا باقي خريطة لك تما كرتونة. ها هي. هذا انا قد قصتها هي واحد. فين؟ هي واحد. شكرا. يلا تحط تحتك وراه. تقاشر. لا ما فيناش. لا التقاشر قلت لهم جيبوهم. لا راه كاينين. كاينين واقيلا خلاوهم في الطوموبيل. الطابور خاصها حتى حاجة. تقاشر انا قلت للدري يقول لهم يجيبوا لنا تقاشر رجلينا يلبسوهم. جابوهم. دابا نشوفوا. يلا ماشي مشكل ماشي مشكل، خير ان شاء الله. خليهم ديك الساعة نشوفوا غدا ما عندك شي حاجة نبقاو نشوفوها خير ان شاء الله. يلا الله يعاونكم، خلينا كما صافي خليتهم في واحد العيلة عارفه. ها استاذه ها استاذه زيزونه قالت تجيبي لها الكيك ما جبت. نجيب لك يا الحبيبة، دعي معايا. خليك ليلي شو سميتها؟ كلتهم. كلثوم، دعي معايا. داعي معاها. شوفي هكا هكا لهاد المراة هادي ربي ينجحها هي وهاد الناس. شوفي ها يا ربي الله يحفظكم ويحفظ سيدنا. يلا يلا اللهم انت، يلا الله يعاونكم. يما يا حبيبه ديالي، يما يما حبيبه. يلا فاطمة زهره، يلا الله يعاونكم. شفتوا عشتوا معايا اللحظة؟ ها انتم كنوعدكم ان هذا الاسبوع يكون شاخط. ها هما شوف خالتي، ها هما ها هما ها هما البينوارات. شتي شتي اش فين هذيك الوليدات؟ اش اخويا اش الحبيب، شوف واش يجيك هاد بلاتي صاحبي قيد. ها هي ناري. اجي الحبيب قيس قيس. شوف هذا يجي صغير هذاك الدري اللي هي. راه جيب لي ديك الوليد اللي هذاك زيزون راه هو يجيب لهم ما جبتلوش حتى هدريشه. راه هو مسكين. لا فين هو زيزون؟ ها هو ولدي، ها هو يا ها صغيرة صغيرة صغيرة. غنجيب لك وحده كبيرة. قيدي قيدي فينا هذا هذا مول الاحمر صافي. هذا ما عندوش مسكين تاع عيط للوليد. ها لهنا. اجي الحبيب اجي اجي. شوفي اليتيم شنو بقات لهم. انا ما سخيتش بكم، ما كانش الحبيبة كبيده. لالا لالا بنتي يا عمري. اجي اجي فاطمة زهراء عطيها لي حتى هز التليفون. يا جي الحبيبة الكبيده جات خدتو يا مخدتو. زوينة. يا ربي ترزقكم شي دار جديدة يا ربي، يا ربي ترزقكم شي دار جديدة يا ربي. ها جنة، يلا هاك. امين. نشوف، وريني واش جاتك. اي البس. انا نلبسها، لبسها ياسين، لبسها. ورينا صاحبي الزاد. ما غتحسش بالبرد ولا شي حاجة؟ لا لا صافي عندنا. صح عندكم غطا كافيه. كافيه الحبيبة الكبيده يا عمري، ضحك لك الخير. ها هما هادي ديال هادي كاينه حوايج بلاتي. عرفتي ورينا هادي. شوف هما تقشرات. هذا ال peignoir. شوفي الا ما جاش قدك ال peignoir ديك الساعة نشوف هادو ديال. المهم شوفي انت شنو غيجي عندك. هذه البنيته انت قدها البنية اجي. يلا نشوف اصاحبي. اجي لبسها. هو فرحان، هو فرحان بها. لبس لبس. ايوا برافو عليك ولدي، برافو. صاحبتي هذه الحيحه. صاحبتي باغا تخرج خاصها حويجه. لا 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 ما يجيوهاش، ما يجيوهاش البنيت كبيرة. لا كبير كبير. لا شوفي غدا ان شاء الله نجيبوا لها حويجات. اي صبري ما جبتي لها حتى شي حاجة، ما عندها والو. حاجة باش تبدل ما جبتش لها. خرجوا طوالين. خرجت مزروبه، خرجت ما جبت. دخل عليكم تدوم الماء. غدا ان شاء الله. ولكن جبنا لك les couches شفتيهم؟ لا هاي. شوفي حفاك الله يخليك واش يجي قدا هذيك، الله يرحمك وليدي. او ما تبدلي لها حفاز كاع. ايا ايا بنتي، يلا بدلي حفاك عافاك. اش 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 زيد زيد اش اجي. كايني زيد اصاحبتي، يلا زيد نلبسو انا وياك. يلا اجي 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 الكبيده اجي. واش فيها بوشريخه؟ لا خرجت شنيوله. شنيوله. يلا اش بدلي لها؟ انا نبدل دابا. حتى هادي غدير لها الحساسية. غنحيدها من هذا. يلا واحد. انت الغدا ونشوف. الزين الجمال. ديرهم لها حدايا هنايا. ديرهم برا كاين الزربيه، انا كاين الزربيه هنايا. انا نزيدو ما خليهمش. سير اشنو؟ يلا هاك. لا ما تجيهاش ياك. بحال دابا هادو كبار. ديال وليد. نعطيهم لولاد يجيو قد ولدي، يجيو قد ولدي. لا ديال الدراري. شوفوا مسكين. يلا شوف اخرى ما كاينش شي وحدين صغارين. كاين هادي ديالو. هادي ديال الدري. ولكن من تحت. يلا صافي هاك لالا واخا بدلي لها. هذيك ديرها لها هي الفوقانيه. ولكن تكون خارجه، تكون خارجه. تازكت. جبت له واحد. حيت كاين اللي كاين. على الله نمشيو نخليو لك. الله يحفظكم. انا لا الله يجيب لك شي دويره هاد الليلة. امين. انت ارملة ووليداتك عتوفى لك الراجل قلتي ياك. كسيده. انا على قلبي تجيك شي دار غدا. الله يحفظك، الله يخليك. غتفرحي. الله يحفظك، الله يحفظك حبيبي. ونخدموك هنا وتبقاي معنا هنا في طنجة. الله يخلي لك وليداتك. امين حبيبه، امين حبيبه ديالي. ما عندك. سير يا رب. سلامة. هاي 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 انا راه ما سخيتش بكم. الله يسر. حنا نبقاو معكم دابا. علاش انا غادي نتخلى عليكم؟ انا صافي ضربتوا لي الشوكة ديال والله غير حنا الحمام ديالكم. شنو كيشوف سيدي ميمون؟ سيدي ميمون والحمام الدراشي. صافي الحبيبة. والله ما بقاش عارفه يا تجي. لا ما غيبقاش. الحنة. ها شوفي الله يعطيك الصحة، تهلاي فيها مسكينه. هانيه انا مرزا. الله يرضي عليك. انا بحالي بحالها. صافي. انا خدمت وقها وتبدلت. شوفي هايدي كي دايرة. ما يكون غير الخير. قسما بالله. وما عرفتش كاين جوجكم شي جوج دويرات، ما عرفتش كاين. يلا الله يحفظكم. يلا سلامة الله. قلنا نتوما بالعكس، ولكن غدا نعوضكم ان شاء الله. ان شاء الله. يا صافي يلا السلام عليكم، الله يعاونكم. الله يعطيكم الخير كامل. الله يكون معاكم. انا نعطي الحاج مسكينه. وتبارك الله عليكم، ديما تطفيو عليا الدعاء ديما. الساروت الفريق ديالي، هي الحبايب ديالي. هاكا ميمتي، هاك الكبيرة ديال الدار فين هي؟ انا راه عندي انا كلشي. لا والو، ميمتي اللي دعات معايا. هاكا الله يسهل عليك ما كثر. بسم الله. هاد السويرتات يدخلوا عليكم بالفضل الخاطر. سلامة الحبيبة، وتهلاو بعضياتكم. لا جبنا مخدات، جبنا مخدات، ما عرفتش جبتو نسيتوهم. واخا عليكم، سمحوا لنا نسينا مخدات. طاحونا في الطريق صراحة. حلف رجعنا الطريق كامل البرنامج وصافي ماشي مشكل. شوفوا الدراري المتابعين راه ماشي مشكل، c'est pas grave الا ما c'est pas grave، pas grave. المهم دخلناهم يدير يبان صافي، ماشي مشكل ماشي مشكل ماشي مشكل. برافو شباب، شي تصفيقه تحرك بشوية غير بشوية بشوية بشوية. لا ما عندك القوة العسريه. Alors الناس اللي كيقولوا لي سير خرج الطوموبيل. الناس اللي كيقولوا لي عطينا النماري ديالهم، راه كاين الحالات بزاف بحال هكا. عطيتكم غير un exemple عيشتكم معايا فيه. اخويا الضغط كاين حالات بزاف. واخا ان شاء الله غادي نبداو ان شاء الله. خصني انا نلقى غير الضيوف كافيين باش اللي عيط لي نطرقو في دار. انا ما كرهتش شي complexe يكون كبير. المهم انا غير كنحلم هاد المنزل كيضحكوا والله تا ربي كتبها شي complexe كبير فيه 200 ولا 300 دار، وربي قادر على كل شيء. ولا شي جوج عمارات. واخا كنضحكوا. المهم باش ما نبقاش مطولة عليكم بزاف، انا عطيتكم غير فكرة. بعض المرات كنبسط معاكم في le live غير باش كنحيد le stress، لان بصح اصعب شي حاجة انا كنقول لكم هي النزوح. لهلا يعاود علينا هذا le scénario، والله يحفظ كاع الناس اللي في الاقاليم الشمال. الله يكثر خيركم، والله يجازيكم عنا كل خير. انا كنطلب من ربي. هما بعض المرات هما شوفوا نقول لكم واحد الحاجة، l'équipe ديالي ولا اي واحد اللي كيشوفني واللي في l'entourage ديالي بعض المرات كيقول لي واش انت حمقى، واش هادي، واش بالحق. انا كنطلب على قدر الملك ديال الله، على قدر المقدرة ديال الله سبحانه وتعالى. ما كنطلبش على قدر عقلي، انا كنطلب على قدر المقدرة ديال الله. ربي قادر. صافي بسلامة عليكم، سيروا تنعسوا، وغدا ان شاء الله نديروا live اخر. ونتمنى نتمنى نتمنى يا ربي هاد الناس يرجعوا عن قريب باذن الله، ونتمنى غدا نفرحوا باكبر عدد ديال البطاطن او اكبر عدد ديال شوفوا تمنونا على حاجتكم، لان اقسم لكم بالله اذا نحن اهل للثقة واهل للامانة اللي كتعطيوها لينا باش كنوصلوها للدراوش. نتوما شفتوا هذا c'est un exemple، وان شاء الله ربي ما غيخيبناش. تبقاو على خير، ليلتكم مباركة باذن الله، ويا ربي يا ربي نفرحوا غدا. سلام.